تقدر تعبر على آرائك وأفكارك بكل حرية واللي في قلبك على لسانك. أواه، ما شكيتش تقدر. نقاط ضعفك تقدر تقاومها وتغلب عليها؟ Yes. أو ممكن no. زعما تقدر تخدم ودير بزاف حاجات في نفس الوقت. Je pense pas. Impossible. Est-ce que تقدر تتغلب على مشاكلك وأحزانك وتكمل حياتك عادي وتكمل تضحك؟ ماشي الكل راح يقدر لها، بصح نساه أكيد راح يقدروا لها.